السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم هاد الكيك بالحامض، وكنرافقوه كذلك بواحد الكريمه ديال الحامض اللي كتزيد كتعطي واحد المذاق او واحد البنه. ما نقولش لكم صراحه كيجي واعر بزاف، فخليكم معايا باش تشوفوا الطريقه والمقادير. وإلا كنتو أول مرة كتشوفوا القناة ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم يعني كل جديد كنحطو. وإلا كنتو الناس اللي ديجا عندي في القناة فمرحبا بكم، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التعاليق ديالكم الزوينة. وعلى بركة الله في واحد الإناء كناخذوا 3 ديال البيضات يكونوا من حجم يعني يكونوا كبار شي شويه، اولا كنستعملوا 4 ديال البيضات. كندير معاهم واحد السكر واحد كاس ديال السكر، كاس السكر سنيده. كنضيف قبيصه ديال الملحه صافي، وكنخدم المكونات غير بيديا، يعني تقدروا ديروهم في الخلاط. انا صراحه كنعجز انني نديرهم في الخلاط، كنبقى كنخدم بيديا وصافي. المهم كنبقى كنخلط حتى كنشوف هذاك السكر راه داب، يعني تخلط مزيان، كيولي كيدير واحد الرغوه بيضاء وكيولي القوام ديالو ابيض. صافي هنايا كندير كاس ديال الزيت، كنزيد نخلط باش كينسجموا ليا دوك المكونات. هنا الخليط كما كتلاحظوا راه كيولي ابيض. كندير تقريبا واحد نص معلقه صغيره ديال قشور الحامض محكوكين، وكندير نص كاس ديال عصير الحامض. هنايا كما تتشوفوا هنا القوام بدا كيتقال. كنزيد عليه واحد تقريبا كاس ديال الحليب. غادي غير نزول هاد العظم هذا ديال الحامض. صافي هنا كنزل كنضيف عليه كاس ديال الحليب، وكنخلط الخليط حتى كيتجانس مع بعضياته. ممكن انكم تعوضوا هاد الكاس ديال الحليب كتعوضوه بكاس ديال الماء، حتى هو كيعطيكم نفس النتيجه. كنخلطوا الخليط ومن بعد غادي نضيفوا الدقيق. بالنسبه للدقيق درت 2 كيسان ديال الدقيق. من الاحسن انه يكون النوع ديالو يعني النوع الممتاز. كتضيفوا هكا نص الكميه ديال الدقيق، كتغربلوها من بعد كتخلطوا. هنايا غادي نخلط هذاك يعني الدقيق اللي درت حتى كيدخل مع بعضياته، باش يلاه ما كيبقاش ليا هذوك دوك الكويرات هكا ديال الدقيق في الخليط. وصافي وكنضيفوا يعني النص الثاني. هنايا كنخلط الخليط ديالي مزيان حتى ما كيبقاش يبانوا ليا هذوك الحبيبات ديال الدقيق. من بعد كندير الخميره، يعني كنضيف جوج خمارات. الوزن ديالهم كيكون 8 غرام. بعد كناخذ الدقيق اللي بقى عندي وكنضيفوه حتى هويا. هنايا كما تشوفوا بعد ما ضفت هذاك الدقيق اللي بقى عندي وكنخلط عادي، يعني كما مولفين كنديروا. من المهم بزاف انكم تخدموا المكونات مزيان باش ما كتخدموا يعني باش ما كتخدموا المكونات باش ما كيجي الكيك طالع وناجح وكيعطيكم واحد النتيجه اللي غادي تعجبكم. هنايا غادي نستمر انا في التخلاط حتى يعني كنتحصل على هذاك القوام اللي يجيني يعني ثقيل شي شويه. وصافي ومن بعد غادي ندوز باش ندخلو الفران. هنايا خديت المول، دهنته بشويه ديال الزيت ورشيت عليه الدقيق. كما تشوفوا بالنسبه لهذا المول صراحه راه قديم عندي، كيجي فيه الكيك صراحه واعر.
ما عرفتش عندي بزاف ديال الليمون، ولكن هذا كيجي يعني كيطلع فيه الكيك واعر. المهم هنا بعد ما كنضيف الخليط صافي غادي ندخلو الفران. بالنسبه لي انا كنديرو في الفران بارد عاد كنشعل، والعافيه خاصها تكون منقوصه بزاف. كتخليو الكيك ديالكم حتى كيطلع، من بعد كتشعلوا الفوق كياخذ اللون ديالو. وباش تاكدوا انكم يعني باش تاكدوا ان الخليط طايب اولا الكيك طايب، كتخشيو واحد الموس وكتشوفوا راه الا طلع نشف راه صافي راه الكيك طاب. هنايا حاولوا انكم تضربوا بهذاك الكيك باش كيطلعوا دوك الفقاعات وكندخلوه للفران. وهذا هو الكيك ديالو بعد ما خرجته. بالنسبه لهاد الكريمه هذه صراحه كنت كنصورها وتحبس التصوير. كديروا في شي كاسرونه كاس ديال عصير الحامض مع 3 معالق كبار ديال السنيده، معلقه ديال المايزينا كديروهم فوق النار حتى كيعقدوا. كديروا عليهم نص معلقه ديال الزبده، كتخليوها حتى كتبرد وكديروها من فوق الكيك. كما تشوفوا كيجي زوين بزاف. نتمنى انكم تجربوه ويعجبكم، وما تنساوش انكم تخليو لي جيم للفيديو وتشتركوا في القناه الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي. نتلاقاو في فيديو اخر وصفه اخرى ان شاء الله، وبسلامه عليكم.